يا سيدي، السلام عليكم الناس الكل. بالله حبيت، ما حبيتش امبارح، جيت نعمل امبارح فيديو، خليت برشا ناس، خلينا نشوفوا اللي يتكلموا دائما كما العادة، يفرغوا قلوبهم مليح، بعد ما فرغوا قلوبهم نجاوبوهم. بالنسبة للاعتصام، اعتصام ما ما نفكش اعتصام الكامور كما خرج اليوم والي تطاوين وقال اعتصام الكامور ça y est راهو تنحى وراهي الناس c'est bon ولا تروح، والاعتصام c'est bon كمل. معناه حبيت نقول اللي رانا احنا زودنا القدام، ماناش وخرنا التالي. احنا زودنا، بدلنا قواتين، القواتين ولوا بحذا الفانا، بحذا الثكنة متاع الجيش كي العادة. حتى زودنا القدام، راهو زودنا، ديما اعتصامنا سلمي زي العادة، زودنا القدام صحيح، لكن كما العادة رانا مواصلين. والناس اللي يحكوا في برشا كلام، خلي نقولهم انستم بالكلام اللي تحكوا فيه. بالنسبة للكلام اللي نحب نقوله لهم، الوزير اللي حضرنا معاه والوالي اللي حضر مع الوزير نهارت و82 نقطة، الرؤساء نتاعهم اللي حضروا عارفين طارق الحداد ايش قال. اول من حكي مع الوزير حكي معاه العبد لله، قلنا له راك بالنسبة للشيء هذا باش تعمل لنا 2018 و2017 و2019 راهو فتنه، والكلام هذا شاهد عليه الناس اللي حاضره، فم 82 نقطة ووالي ووزير وكلها. طب يسمعوه الفيديو هذا. قلت له معناه فريدة الفتنة هذه رانا ما نش بنوصلوها بحول الله، ورانا ما نش رخي. وبرشا ناس فرحانين، نحب نقول لهم وانا نضحك، فرحانين يقول لك يستنوا، مش عارف. فما ناس مرضى بطارق الحداد. طارق الحداد راه يخدم في الجهة نتاعها، راه يخدم في الجهة نتاعها، وراه كي قال بنخدمها وراني مش راخ والرخ لا، راه الرخ لا. معناها ما تستنوش حكاية هاو روح، لا ما يروحش، وراه الرخ لا، ورانا دائما. لكن بالله دائما رانا في السماء، ورانا بحول الله قاعدين، ومشينا زودنا للفان ليه، وديما زودنا باش ما يركبوهاش. قلنا برشا ناس كيما قلنا بنهبل الناس هذا، بنهبلوا الحكومة بالسلمي. حتى الناس هذا اللي يستنوا فينا نخرجوا على السلمي راه بنهبلوهم بحول الله بالسلمي. المهم مطالبنا اللي طلبناها ما طلبناهاش، كان طلبوه باش خدمنا في 2019، رانا استنينا 2019 واعتصمنا في 2019. كان بتخدمنا في 2018 رانا استنينا 2018. لكن احنا قلنا الناس هذه بطاله، بطاله يا خويا، حييني اليوم وقتني غدو. رانا يا خويا قلنا فورية، مطالبنا فورية. كي طلبنا 1500 واحد، وكي طلبنا 3000، وكي طلبنا 100 مليار لفائدة الجهة، رانا طلبناهم فوري. كي ساعات تصير خلافات، تصير خلافات راهي حتى بين مصارين الكرش راه تنجم تصير خلافات، وناس مثلا وافقت تعبت، ولا ناس كذا، ولا ناس يا خويا تصير حتى بين مصارين الكرش يختلف. اما المسيرة دائما يلزمها تنده القدام. المهم نحب نفهم الناس، وبرشا ناس اللي الفيديو هذا والله بيوجعهم شوي، ماذا بيهم راهو كلامهم اللي قالوه امبارح وراح يقرا فيه ويتبع اليوم صحيح. ماذا بيهم راهو طارق الحداد روح ولا الناس روحوا، لا ماهوش الا منتصر بحول الله، والا حقق مطلب جهته. افهموها بالباهي الحاجة هذه. هم رانا على قدام بحول الله، ورانا الناس والرجال والشباب اللي خرجت وقالوا رانا نصر به واضح، لا ما ناش نصرح به. المهم الرفض بالله هذه يفهموها، وانا بالله طلعنا باش نوصلوا وبحول الله باش نحققوه، وراهو ديما بهدوء وشيخين وامورنا جازوز كما يقولوا فيه. المهم الناس الكل ايد واحدة بحول الله، عارفين اللي احنا ماناش نتكلموا احنا هكاك من فراغ، عارفين اللي تطاوين الكل ورانا، واللي تطاوين احنا ايد واحدة، وبحول الله بننجحوا. لكن نحب نقول للحكومة راهي مطالبنا فوري، افهموا حاجة، مطالبنا راهي فوري، اعطونا حقنا اللي نطلبوا فيه، اللي هو بالله خلينا نزيد نذكر الحكومة والسيد الوالي، خلينا نزيد نذكروهم اللي نطلبوا فيه. رانا نطلبوا في حق مندثر بالدستور. هذا التشغيل. راهو فرض.